السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة جايبه لكم فيديو جديد. هو فيديو مختلف شوية عن الفيديوهات اللي انا عملتها معاكم قبل كده. انا كنت ناوية انظم وانضف التلاجة، فقلت انظمها معاكم علشان نشجع بعض كده، ولو في واحدة تلاجتها محتاجة تترتب تقوم وتتشجع وترتبها، ونبدأ الفيديو كده وناخد اجر مع بعض ونقول اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ولو انت لسه جديدة في قناتي وأول مرة تشوفيها، ما تنسيش تعملي لي اشتراك في القناة وتفعلي زر الجرس علشان يوصلك كل فيديو جديد أنا بعمله. ولو عجبك الفيديو ما تنسيش تعملي لي لايك وتكتبوا لي كومنت وتقولوا لي ايه رأيكم في الفيديو. انا كنت لسه شاريه خضار، فجبت المنظمات اللي انا هحتاج احط فيها الخضار ده، وبدأت احط فيها مناديل الاول زي ما انتم ما شايفين كده في الفيديو، علشان تمتص الرطوبة الزايدة وتحافظ كده على الخضار علشان ما يبص معانا بسرعة. ولو في معانا خضار قديم بنحطه على الوش علشان نستخدمه طبعا الاول علشان ما يبص معانا. وبالنسبة للخيار علشان تحافظوا عليه لأطول فترة ممكنة، بتحطوه في علبة التلاجة أو في المنظم يكون واقف. ده بيحافظ عليه لأطول فترة. طبعا انتوا عارفين ان الخيار بيكون فيه مية، فلو حطيتوه على بعضه ده بيخليه يبوظ بسرعة. ولو في عندكم نعناع او خضرة وعايزين برضو تحافظوا عليها لأطول فترة، بتلفوها في منديل. عايزة اقول لكم ان منظمات التلاجة دي حلوة قوي وبتفرق بجد في شكل التلاجة، وبتنظمها وبتخليها مترتبة وشكلها حلو. وبرضو العلب البلاستيك دي برضو حلوة قوي. العلب البلاستيك دي كنت جايباها من ايكيا، حلوة بتحافظ على الخضار. وبعد بقى ما حطيت كل الخضار في المنظمات، بدأت ان انا اطلع كل حاجة موجودة في التلاجة. بحب ان انا قبل ما اغسل الرفوف بتاعة التلاجة ان انا اخد كل حاجة موجودة في التلاجة وابدأ ان انا احطها في العلب، علشان بعد ما اغسل التلاجة والرفوف تبقى كل حاجة جاهزة ان انا بقى ابدأ ان انا ادخلها في التلاجة وابدأ ان انا انظمها. وده كده كان شكل التلاجة بعد ما شلت منها كل حاجة. شلت منها كل الرفوف والادراج اللي فيها، وبعد كده جبت سلكة. اهم حاجة السلكة دي تكون ناعمة مش خشنة علشان ما تجرحش معانا الرفوف بتاعة التلاجة. بعد كده جبت الصابون السائل اللي بغسل بيه وحطيت معاه شوية خل علشان وانا بغسل بيه الرفوف تبقى متعقمة ولو فيها اي ريحة تروح. انا برضو في العادي بتاعي ان وانا بغسل المواعين العادية بحب ان انا احط خل برضو في الصابون. لكن انا برضو انا كنت حاطه خل، بس برضو حبيت ان انا ازود الكمية بتاعة الخل. ولو وصلتوا معايا الفيديو لهنا ما تنسوش ان انتوا تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس عشان يوصل لكم كل فيديو جديد انا بعمله. عايزة اقول لكم ان اصعب حاجة في غسيل التلاجة دي هي الدرج بتاعها الجامبو. الدرج ده بيبقى يعني ما شاء الله هو كبير قوي، فلما باجي اغسله بيبقى متعب شوية في الغسيل بتاعه. وقولولي لو انتوا حابين ان انا اعمل لكم ريفيو عن التلاجة او عن الاجهزة الكهربائية بتاعتي اللي جبتها وعجبتني، وايه الاجهزة اللي انا جبتها وما عجبتني. اكتبولي في التعليقات وانا اعمل لكم الريفيو عنهم. عايزة اقول لكم ان شكل التلاجة بيفرق كتير جدا لما بتكون متنظمة وان هي ما بتكونش متنظمة. لما بتكون متنظمة بتحسوا ان التلاجة بقت واسعة. لما بتكون كل حاجة في مكانها كده بتبقى حلوة قوي بجد، وبتدي كمان راحة للعين. لما تفتحوا التلاجة كده وتلاقوا كل حاجة مترتبة وكل حاجة كده محطوطة في علبة، انتوا كمان قوموا تشجعوا. ولو تلاجتكم محتاجة ان هي تترتب قوموا رتبوها. انا عارفة ان الجو اليومين دول حر جدا وجو بيخلي الواحد قاعد مش قادر ان هو يقوم يعمل حاجة وتحسوا ان احنا مفرهدين. بس استعينوا بالله وابدأوا كده ان انتوا تعملوا الحاجات اللي وراكوا، لان انتوا لو ما عملتوش الحاجات دي محدش هيعمل لكم حاجة. وفي الاول وفي الاخر احنا اللي بنعمل الحاجات دي. انا برضو كنت قاعدة يعني مكسلة مش عايزة ان انا اقوم ان انا
اوضب التلاجة، بس قلت فرصة بما ان انا كنت جايبة خضار، قلت لا انا هقوم ان انا اوضب التلاجة، واستعنت بالله كده والحمد لله خلصتها. واتبسطت قوي بصراحة بالنتيجة، لان انا كان بقالي فترة ان انا ما وضبتهاش، فكنت حاسة ان كل حاجة على بعض. التلاجة ما كانش منظرها مريح خالص للعين، كنت ببقى متضايقة لما بفتحها كده كل حاجة على بعض. لكن انا بصراحة اتبسطت جدا بان انا نظمتها. ده الدرج الجامبو اللي انا كنت بقول لكم عليه. عايزه اقول لكم الدرج ده متبهدل جدا، لان انا مش على طول ان انا بخرجه من التلاجة وانضفه. كنت بجيب قماشه كده فيها شويه خل، وببدا ان انا امسحه، لانه بصراحه متعب شويه في الغسيل بتاعه، بياخد معايا وقت. علشان كده هتلاقوا ان ده اكتر درج متبهدل في التلاجة كلها. عايزاكم بقى تقولولي رأيكم في التعليقات بالنسبة للمفارش بتاعة التلاجة، قولولي رأيكم فيها. انا بتعجبني بصراحة شكلها، ببقى عايزة اجيبها للتلاجة. بحس ان هي كده بتدي منظر حلو للتلاجة، بس سمعت ان هي بتأثر على البرودة بتاعة التلاجة. فاللي جربها فيكو يقولي هل هي فعلا بتأثر على البرودة ولا عادي، عشان لو طلعت كويسة انا اجيبها يعني. عايزه اقول لكم كمان بالنسبه للخضار اللي انا حطيته في المنظمات. انا حطيته كده بالشكل ده قدامكم علشان تشوفوا شكله، يعني يبقى واضح قدامكم. لكن انا لما باجي احطه في التلاجة علشان احفظه لاطول فتره ممكنه، بحط عليه منديل وبحط عليه ورق استرتش، كده بتضمنوا ان هو ان شاء الله ما يبص بسرعه. عايزه اقول لكم بالنسبه للناس اللي عندها نفس التلاجة دي، ان الجزء ده من التلاجة ابقوا خلوا بالكم، يعني لو انتوا اول مرة تنضفوها خلوا بالكم من الجزء ده وانتوا بتفكوه وتركبوه، لان هو يعني بيتفك بصعوبة شوية، علشان ما يتكسرش منكم وانتوا بتفكوه او بتركبوه. انا كده خلصت غسيل كل الارفف والادراج اللي في التلاجة، وحطيتهم على جنب علشان يتصفوا. بعد كده جبت قماشة نظيفة فيها مية وخل، وبدأت ان انا امسح كل التلاجة كده بالشكل ده، علشان اعقم التلاجة ولو فيها اي ريحة تروح. ولو في بقعة اكل في التلاجة احنا بنمسحها الاول بالصابون السائل، بحاجة بسيطة كده من الصابون السائل. بعد كده بنمسحها بالقماشة يكون فيها مية دافية وخل، عشان البقعة دي تروح على طول. انا كده نضفت التلاجة وغسلتها كلها، ورجعت فيها الرفوف والادراج تاني. طبعا برجعهم يكونوا ناشفين من المية، ما يكونش فيهم اي مية. وطبعا انا كنت مجهزة كل حاجة في التلاجة، وحاطة كل حاجة في علبة زي ما انتم ما شايفين كده. كل حاجة ما كانش موجودة في علبة انا حطيتها في علبة. انا هنا كنت بقولكم ان دي كانت كوسة قديمة كانت عندي باقية، فحطيتها فوق عشان استخدمها الاول. وبوريكم العلبة دي كانت اكياس كاتشب، انا جمعتهم وحطيتهم في العلبة دي. والعلبة اللي هوريها لكم دي انا بحط فيها اكياس التوابل البهارات اللي هي بتبقى جاهزة. لو انا ما خدتهاش كلها وخدت جزء منها وبقت مفتوحة، قمت مجمعاهم كلهم وحطيتهم في العلبة دي عشان احطهم في التلاجة عشان ما يبوظوش بره لو انا مش هستخدمهم دلوقتي. والعلبة اللي هوريها لكم دي انا حاطه فيها تمر، بحطها في الصيف في التلاجة علشان ما يبص وهو بره. وحطيت برضو الزبدة في علبة، بس بحطها في الورقة بتاعتها علشان العلبة ما تتبهدلش، وبخلي العلبة دي مخصصة للزبدة على طول. والعلبة اللي هوريها لكم دي انا حاطه فيها النشا والبقسماط والردة، يعني انا بحاول اجمع الحاجات اللي شبه بعض بحطهم مع بعض في علبة واحدة علشان يكون سهل عليا لما اجي اطلع حاجة ابقى عارفة ان العلبة دي مخصصة بالحاجة المعينة دي. ده برضو دقيق انا حطاه في التلاجة كده، كان كيس اخدت منه شوية والباقي حطيته في التلاجة. وده برغل انا ما بستخدموش على طول، فحطيته في علبة في التلاجة علشان ما يبص. وجمعت برضو البهارات كلها كده في علبة واحدة، انا باخد منها الجزء اللي انا هحتاجه بحطه طبعا في البرطمان بتاع البهارات، والباقي بقوم حطاه في التلاجة، لان انا بقعد فترة ممكن في بهارات ما بستخدمهاش، فعلشان ما تبص بره بحطها في التلاجة. وده كده شكل التلاجة النهائي بعد ما حطيت كل حاجة فيها. اكتبولي في التعليقات ايه رأيكم في ترتيب التلاجة ده. وما تنسوش لو عجبكم الفيديو ان انتوا تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل فيديو جديد انا بعمله. والى اللقاء في فيديو اخر، مع السلامة.